السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم الإخوة الأخوات الطلبة والطالبات في الفيديو الثاني من تجي ديال الأناليز غيال وبيان الأناليز أن في الموديل أن يعني النموذج الأول. فايت درنا الفيديو يعني التسجيل الأول اللي هو اللي كتشوفوا قدامكم دابا يعني. كنصحكم أنكم تشاهدوا حقاش عامر بزاف ديال لي زانفورماسيون عامر بزاف لي زيدي. حاولوا أنكم تشاهدوه واخا كيجيك ساهل، حاول انك تشاهدو. علاش؟ حقاش كاينين دي زيدي انت ما كتعرفهمش ولكن راه ذكرتهم في وسط التمرين. دونك الفيديو اللي غنديرو اليوم هو يعني غندرسو فيه هاد التيجي هذا اللي كاين قدامنا دابا. التيجي هذا يعني كيركز ولا كيدرس لا دونسيتي. كل هاد التمارين تقريبا كيدرسوا لا دونسيتي كلهم. بالنسبه للتمرين الاول راه درنا كي بحالو في الكور. تقريبا نفس التمرين. لونكادغومون تري فاسيل هذاك التمرين. بالنسبه للجي داك كيستيون جي، يعني في التمرين الاول كيستيون جي هذاك غنخدمو داك الشيء اللي قلنا في لا دونسيتي. سميتوش كيقولوا ليها شي سويت. الا كان كي دونس دون ار الوغ كيلكو سوا اكس ابارتونون ار il existe une suite donc qui converge vers x. واضح هاجي غنستعملو تما. دونك بالنسبه للتمرين الثاني، التمرين الثاني كيتكتب على هذا الشكل يعني جي ايتيغال بي بلس كيو راسين دو بي كيو ابارتونون زيد. عنده رمز اخر اللي هو بلو بروفيسيونيل، هو زيد راسين دو. يعني كناخدو يعني غنشرح لكم هذاك الرمز كيفاش كيدار اكسيتيرا. الو اون بوز سايت ايغال يعني يعني كيستيون غنديمونطريو باغ ريكيرونس تري فاسيل راه باينه. مادام كنشوفوا ان راه خصنا نفكروا في لا ريكيرونس. كيستيون الثاني يعني كاينه تما شي حاجه كتبان لينا ديال لا ديفينيسيون دو ليميت دو سويت اوف كورس. دونك ديك يعني غنستعملوها تما. بالنسبه للسي كنلاحظوا انه كاين علاقه بين بي و سي، يعني غنستعملوا واحد فيهم باش نخرجوا الاخر اكسيتيرا. كو بوتون كونكلير يعني ام يلي ان ابارتونون يعني ام فوا يلي ان كي يعني اب بي كلكو سوا اب بي ابارتونون ار توجور il existe واحد ام فوا يلي ان زيرو ابارتونون جي. يعني يعني عندنا ام يلي ان زيرو ابارتونون جي غنديمونطروها علاش. هو بسيطه اصلا ام ابارتونون زد الوغ ام فوا داك العدد يعني غينتمي للجي الوغ جي دون ار. هادشي غنبينو تما. يعني دائما كنعطيكم غير دي زيدي باش انكم تبداو بسميتو تبداو باش كيقولوا لها لا ريبونس ديالكم. دونك 3 اختارينا هذاك لونسومبل واختارينا اي ماجوراسيون راسيونيل. دونك السؤال راه ساهل. مونطري كو ا لا بويسونس دو موان 2 ستريكتومون بوزيتيف. الوغ اش غنديرو؟ غادي نمونطرو اول حاجه على انه ديفيرون دو زيرو، من بعد غادي نمونطرو على انه اكبر من زيرو، يعني التراتبيه المراحل التراتبيه. بالنسبه للثاني يعني ليكزيرسيس سيم. دونك مونطري سوا ان راسيونيل تيل كو اكسيتيرا c'est une égalité montrer que a moins r est une majoration de a. دونك من هاد لينيغاليتي هادي خصنا نخرجوا على ان ا موان اغ سوبيريور ستريكتومون كور راسين دو. باش نمونطرو هادي خصنا نخرجوا هادي ا موان اغ سوبيريور ستريكتومون كور راسين دو من هذا سميتو هذا من هاد لينيغاليتي هادي. دونك الكونكليزيون شنو غنستنتجو؟ قلنا على ان ا est un racine est un majoration rationnelle de a. ودابا لقينا على ان اغ ا موان اغ est un majoration de a اكسيتيرا. غنبقاو نلقاو توجور دي ماجوراسيون دو ا دي ماجوراسيون دو ا دي ماجوراسيون دو ا. الوغ امبوسيبل نلقاو ان ماجوراسيون دو ا يعني امبوسيبل نلقاو سوبيريور يعني بلو بوتي ماجوراسيون. دائما غنلقاو واحد صغر من الاخر حقاش كما كنشوفوا راه غنلقاو ا موان اغ كيفاش داير راه كبر، راه ا كبر من ا موان اغ. الو توجور غنلقاو
بين ماجوراسيون دو ار وجذر جوج غنلقاو واحد العدد اخر اكسيتيرا، وغنبقاو نلقاو واحد العدد اخر، الوغ جامي نلقاو واحد الماجوراسيون ولا واحد سوب دو ا ابارتونون ا كيو، جامي نلقاو. وهذه هي لا كونكلوزيون. دونك دروكا حاولوا توقفوا الفيديو وحاولوا تمشيو ديروا واحد محاولة essayer de résoudre toutes les questions ici. Il revient pour voir la réponse. نبداو على بركة الله في التمرين الأول. Donc soit x est un réel et il est une suite définie par cette expression. On va maintenant chercher un encadrement de n à la puissance 2 il est n. On a n à la puissance de n est égal à la somme de k est égal à n est égal à 1 jusqu'à n de la partie entière de k de x. Alors, on a si toujours cette inégalité. عقلوا عافاكم على هادي، عقلوا عليها دائما، هادي راه كتستعمل، عقلوا عليها مزيان على هادي. ان شاء الله في الفيديو الجاي غنحاولوا نديروا هاد البارتي اونتير، نحاولوا نتعمقوا فيها واحد شويه ونستعملوا بزاف هادي. حاولوا تعقلوا على هادي وعرفوا كيفاش تستعملوها. دونك اون فا رومبلاسي اكس ايسي بار ك دو اكس. دونك سي انترفال. كسكو سي فيدير سي انترفال؟ هاد الانترفال لاحظ معايا، الا بقينا كنعاود نديرو هكا يعني اغ جبنا اغ، وهكا جبنا ان، يعني هاجي تقاطع مع اغ مع ان مع ان، هي هادي واضح. الا درنا هنايا مثلا ا بي وهنايا ا بي نفس الحاجه، هادي كتساوي هادي، يعني العدد اللي كاينين بين واحد ان ابارتونون ا ان quel que soit x appartenant à r. alors k de x moins 1 ou k de x من هنا كنخرجوا هادي. alors غندخلوا عليهم لا سوم من كاي تيكال 1 jusqu'à n. فهادي غتعطينا n عامل لي n بلس 1. كنعرفوا بان لا سوم ديال k من كاي تيكال 1 jusqu'à n كيعطينا n عامل لي n بلس 1 sur 2. هادي استنتجها واحد سميتو غوس، عالم سميتو غوس. الو قلنا هادي لا السوم ديال هادي غتعطينا هادي، ولا السوم ديال هادي غتعطينا ان موان زان بلس ان اللي هي ان، وهادي غتبقى لا ميم شوز، وهادي غتعطينا حتى هي نفس الحاجه بالنسبه لهادي. دونك هادي هي ان على بويسونس دو الي ان، واضح. ولا بغينا قال لك جبد ليا، قال لك مونطري على ان الي ان اي كونفيرج يكالكولي سا ليميت. الوغ غنقسموا هادشي كامل على ان كاري باش تعطينا الي ان، ولا قسمنا هادي على ان كاري الليميت ديال هادي في بلس لانفيني. شنو قلنا كناخذوا سميتو يعني اكبر الحد والعامل ديال اكبر واحد هنايا، اكبر واحد اللي هو ان كاري، وهنايا ان كاري. دونك هادي كلها غتخرج واحد يعني اكس سور 2، هادي كلها غتمشي لنا اكس سور 2. هادي نقسموا على ان كاري غتعطينا واحد على ان اللي هي طون فيغ 0، هادي غتعطينا اكس سور 2. الو هنايا غتبقى لنا اكس سور 2، هنايا اكس سور 2، دونك تو سا طون فيغ اكس سور 2، يعني الى ان طون فيغ اكس سور 2. يعني غتخرج لينا يعني بحال هكا غتكون سميتو الريداكسيون ديالها، الريداكسيون هذا هو الريداكسيون بحال هكا فوالا غتخرج لنا اكس سور 2. الو اش غنمونطريو حنايا دروكا ولا اش غنخرجوا؟ اش قال لينا في السي؟ قال لينا كو بوتون كونكلير، يعني اشنو يمكن لينا نستنتجو؟ ممكن نستنتجو هنايا لا دونسيتي دو كي غنستنتجوها بزاف ديال الطرق ان شاء الله. اون سي كو il n appartenant à q qui converge vers x sur 2 appartenant à r quelconque q، يعني كما كان x. alors كيلكو سوا يعني هادي هي لا دونسيتي وهادي هي لا دونسيتي. عقلوا على هاد الجوج عافاكم، هادو هما لا دونسيتي. هذا هو التعريف ديال لا دونسيتي باختصار بلا ما تعذب راسك. هذا هو التعريف ديال لا دونسيتي، هذا وهذا بجوجهم. عقل عليهم باش يعني تشد مزيان عندك اشنا هي لا دونسيتي، شد مزيان عندك هاد الجوج. هادي هي لا دونسيتي. نمونطروها بطريقه اخرى ولا نستنتجوها بطريقه اخرى. فيديو انيتي قال دو الي ان باش نخرجوا حنا هاد اكس سيغ 2 باش نتهناو حنايا من هاد 2 نضربو في 2 الي ان، يعني هادي نخرجوا حنايا واحد ا ان ايتيغال 2 سور ان. علاش؟ باش نتهناو من هذا
اللي بغيت نوصل ليه دروكا هنا هو انه خص يكونوا جوج متقاربين بزاف في اغ وبيناتهم واحد من متقاربين بزاف في اغ وبيناتهم واحد العنصر ملكي. داكشي علاش اختاريت هاد ا ان انتيغال 2 سور ان طون فيغ زيرو ان نون ستاسيونير. فوالا نون ستاسيونير باش يبقى دائما عودي صغار بشويه، يعني يكون صغير قريب للزيرو ولكن ما كيساويش الزيرو، يكون قريب للزيرو وما عمرو كيساوي الزيرو باش ما نقولوش نفس العدد. واضح؟ يعني هادي اي نون ستاسيونير يكونفيرج فيغ زيرو. الو اكس سور 2 موان، شوف معايا هادي في دو ان، يعني غناخدو في دو ان نقسموها على جوج باش تعطينا الي ان، حقاش الي ان فين هي؟ ها هي الي ان، الي ان ملنا محصوره بين هادي وهادي. هذا غنعوضو هادي ب يعني ان سور ان اش كتساوي لنا؟ كتساوي لنا ا ان سور 2. غنشوفو هادي في بلوس لان فين غتعطينا اكس سور 2 هي هادي، وهادي غتعطينا ا ان سور 2 وهادي غتعطينا اكس سور 2. واضح؟ الوغ غنبقاو غنضربو كلشي هادشي في 2 غيمشي هاد 2 مع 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 2 وغتبقى لنا اكس موان ا ان انفيريور ستريكتومون الفا كو في دو ان انفيريور و ايغال اكس. يعني بين جوج اعداد تري بروش دون ار il existe toujours une v de n appartenant à q. واضح؟ هاجي راه جبنا q، هاجي راه جبنا q في دو ان جبنا q، جي هنايا le V de n جبنا q. Alors entre les plus proches d'un nombre dont R il y a toujours un nombre donc واضح il y a toujours un nombre donc. Alors نشوفو الكيستيون 3 ou bien الكيستيون 4 في التمرين الاول a est égal à R à la puissance 3 R appartenant à q. غنستعملو لا ديفينيسيون ديال لا دونسيتي دون دو q دون R. بغينا نمونطريو على ان A est dense dans R. Alors on a Q dans son R, alors il existe كما خرجنا هنايا واحد la suite. Alors d'après comme x à la puissance 1 sur 3 appartenant à R, d'après la question C il existe واحد Rn converge vers ça. واضح؟ حقاش بغينا حنا R à la puissance 3 دونك خصنا نخرجو شي حاجه الا رفعنا ليها على puissance 3 تعطينا x، وإلا خليناها اكس راه ما كاين حتى مشكل حقاش غنقولو اكس غنقولو ار ان، يعني ار ان طوند فيغ اكس وغنرفعو ليها 3 وغنرفعو ليها 3 اكس لا بويسونس 3 بارتنون ار توجور. الوغ ا دونس دون ار دو ميم مانيير غنستنتجوها. الوغ عندنا ار ان طوند فيغ اكس لا بويسونس 1 سور 3 نرفعو لكلشي 3 اي كوم ار ان ابارتنون ا الوغ ا اي دونس دون ار. واضح؟ دونك سوا جي تيغالا التمرين الثاني حقاش قلت لكم غنشرح لكم هذا ليكريتور. هنايا شنو يعني كناخدو السيت كناخدو هنايا فاش كينتمو حقاش كناخدو هنايا فاش كينتمو هاد الجوج كنحطو هذاك العدد اللي ما كينتميش ليهم. مثلا حقاش السي يمكن لينا نكتبوها على هاد الشكل، السي يمكن لينا نكتبوها على شكل ار اي، هذه هي السي. واضح؟ علاش؟ اش كتساوي السي؟ اللي كتساوي ا بلس بي اي ا بي ابارتونون ا ار. واضح؟ سي اطوال غنديرو هنا اطوال. واضح؟ وانت غادي مثلا الا درنا ا بلس بي راسين مثلا ا بلس بي اي ا بلس بي اي ا بي ابارتونون ا كيو، غنديرو هادي اش كتساوي كيو راسين كيو اي هكا. واضح؟ هكا كتكتب هاد الكتابه هادي كنحطو داك اللي ما كينتميش وكنحطوه هنايا وكنحطو لونسومبل فاش كينتمو هاد الجوج كنحطوهم هنايا. الا كانوا لونسومبل ديفيرونس لا. دونك غناخدو حنايا دروكا شنو بغينا نجمونطريو بان هذا على بويسونس ان ابارتونون ا دي. عندنا هذا يعني ابارتونون على بويسونس ان. فاش غنفكرو في لا ريكيرونس. الو نشوفو واش pour 1 pour la puissance 1 واش appartenant دي ولا لا. pour 1 كنلقاو على ان بي اللي خديناها هنايا بي و كيو هادي كتساوي موان زا هادي كتساوي 1.
باش يعطينا هاد العدد. هادي كتساوي موان زان، هادي كتساوي ان باش يعطينا هاد العدد. الوغ ابارتونون ا جي، دونك اون سيبوز باغ il est in qu'appartenant à J, et on va vérifier que il est in plus 1 appartenant à J ou bien n'appartenant pas. Alors, qu'est-ce qu'on a ici? Donc, il existe Qn, Pn, après la supposant de l'hypothèse de il est in appartenant à J, il existe Qn, Pn appartenant à Z tel que il est n est égal à Pn plus Qn. Maintenant, غنضربوهم في واحد U باش تعطينا U n plus 1. هاد U n plus 1 كتساوي U n فوا U، يعني هادي فوا هادي. في الاخر غتخرج لنا هادي. علاش؟ بحال جداء ديال العددين عقديين دو نومبر كومبلكس. الوغ غنضربو هذا في هذا هي موان بين، وغنضربو هذا في هذا جوج كوين، وغنضربو هذا في هذا بي ان. واضح؟ بي ان هذا في هذا غيعطينا بلس بي ان. الا ضربنا هذا في هذا غيعطينا بلس بي ان هنا، فوالا بلس بي ان. ولا ضربنا هذا في هذا غيعطينا بلس جوج كي ان اللي هي هادي. دونك هذا ابارتونون كو. علاش؟ حقاش هذا ابارتونون زيد وهذا ابارتونون زيد، دونك هادشي كامل ابارتونون جي. Alors il est n plus 1 de le résultat par la récurrence. On a la suite. يعني شنو غادي نمونطريو دوكا؟ غادي نمونطريو على ان il existe واحد n0. واضح؟ il existe واحد n0. ها هي غادي نمونطريو على انه il existe واحد n0 tel que il est n la puissance n0 entre 0 et b moins 1. غنستعملو هنا la définition de la suite qui converge vers 0. on a la suite. اشنو كنشوفو حنا؟ كنشوفو على ان هذا فين هو اي محصور بين 0 و 1، واي عدد محصور بين 0 و 1، اي عدد محصور بين 0 و 1 يعني محصور بين 0 و 1 لا لا بويسونس ان ديالو طوند فيغ 0، الليميت ديالها طوند فيغ 0. دونك هذا اوسي راه طوند فيغ 0 اللي لا بويسونس ان راه طوند فيغ 0، يعني اللي ان لا بويسونس ان هي هادي. نختاروا هاد لا سويت هي اللي ان هادي طوند فيغ 0. Donc, d'après la définition de la suite convergente, quel que soit epsilon positif, il existe une epsilon appartenant à n tel que quel que soit n plus grand que n epsilon. شرحنا هادي مزيان، حاول انك ترجع للكور، شرحنا هادي مزيان. دونك il n est égal à il n علاش؟ حقاش قلنا بوزيتيف inférieur que epsilon. دروك اش غنديرو؟ غنختارو epsilon هي b moins a ياك، وغنختارو n epsilon. هاد n epsilon غنختاروها هي ان زيرو. واضح؟ هاهي. دونك غتختارو هاد ان ابسيلون هي ان زيرو، اون بوز ان ابسيلون هي ان زيرو، و اي ابسيلون ايتيغال بي موان ا بوزيتيف. علاش؟ حقاش بي قلنا بلو غرون كو ا كلكو سوا بي ابارتونون ا. الوغ u على بويسونس ان زيرو يعني دابخي ان رانج هذا اش غيكون؟ دابخي ان رانج اللي هو ان زيرو غتحقق لنا هذيك العلاقه. دابخي ان رانج غتحقق لنا هذه العلاقه، ولكن ديفيرون دو زيرو غتحقق لنا هذه العلاقه. دابخي ان رانج غتحقق لنا هذه العلاقه، ولكن ابسيلون ديفيرون دو زيرو. الوغ مجرد تعويضات غيخرج لنا سميتو لو ريزولتا كنا شيرشي، مجرد تعويض. الوغ دونك شنو بغينا نجمونطرو دروكا؟ بغينا نجمونطرو على ان ام يو على بويسونس ان 0 entre B et A. Il existe واحد M، خصنا نجمونطرو على انه il existe واحد M appartenant à Z tel que qui vérifie cette propriété. الوغ كما كنشوفو هنايا، يعني من هنايا غتشوفو على ان الا زيدنا ا لهنايا وزيدنا ا لهنايا كنقربو لهادشي، كتبقى لنا هنايا بي وغتبقى لنا هنايا او غتبقى لنا واحد العنصر هنايا خصنا نلعبو به باش نخرجو هادي. دونك كتخرج لنا هكا الا زيدنا ا كل طرف. دونك هنايا عندنا يو على بويسونس ان زيرو. اش عندنا هنايا؟ دائما كنرجعوا لداكشي اللي قبل، عندنا هادي ديفيرون دو زيرو. الوغ يمكن لينا نعملو، الا عملنا غتخرج لنا هادي وغناخدو هادي هي البارتي اونتيير. البارتي اونتيير ديالها غناخدوها هي ام، باردون البارتي اونتيير ديال هادي هي ام ياك، وغتولي لينا ام فوا الي ان بويسونس زيرو بي. واضح؟ وكاين اللي غيوقف عند هاد الحد هذا، لا
ما توقفش عند هاد الحد هذا. الكيستيون هو علاش زيدت انا مثلا، علاش زيدت هاد الشيء، علاش زيدته، علاش زيدته، علاش هاد الشيء راه هادي راه واضحه، ولكن علاش زيدتها. دير هادي صحيحه ولكن ما غاديش يقبلها منك البروف، حقاش الريداكسيون ديالها هادي راه زيرو. علاش؟ حقاش انت ديمونطريتي كيلكو سوا، راه كيلكو سوا كيلكو سوا ان، يعني هادشي كامل راه كيلكو سوا، يعني بلوس راه كيلكو سوا كلشي هادشي. يعني دروكا الكيستيون اش فيه ثلاثه ديال الكلاسمون ياك، فيه تيمونطري هاد لينيغاليتي، ثاني حاجه ديمونطري على ان هاد ام ابارتونون زيد، ثالث حاجه ديمونطري على انه il existe، يعني il existe ماشي il existe seul ولا بزاف ولا كيلكو سوا، لا هادي راه كيلكو سوا يعني هادي كيلكو سوا. الو الا وقفت عند هنا راه كاين واحد الغلط، يعني مازال ما كملتي ثلاثه. دونك الغولاسيون فين هي هاد الغولاسيون؟ ها هي ام ابارتونون زيد، هاد ام ابارتونون زيد ها هي خرجنا ام وغنعوضو ام هنايا مزيان برافو. و اش كيقولوا ليها ديك il existe فين هي il existe غنخرجوها بهادي، يعني كيلكو سوا ا بي ابارتونون ا ار il existe واحد ام اونتر deux intervalles entre deux nombres, voilà, deux nombres ceux-là, tel que a, tel que m il est à la puissance n0 entre b et a. واضح؟ هادي زيدتها باش تكون il existe، باش ما تكونش كيلكو سوا. واضح؟ دونك باش نديمونطريو شنو هو الكيستيون جي، قال لك ديمونطري على جي كي جي اي دونس دون ار. الو عندنا ام ابارتونون زيد وعندنا il est n، عندنا ام ابارتونون زيد و il est n i à la puissance n0 appartenant à J parce que pourquoi car quel que soit n appartenant à n il est n appartenant à J. alors هادي اللي ضربناها في ام ولا ضربنا هادي في ام راه كلشي ابارتونون زيد، يعني غيبقى هادشي كامل ابارتونون à J. pourquoi parce que la multiplication est la loi entière dans Z. واضح؟ دونك هادي ابارتونون زيد، دونك كيلكو سوا شنو قلنا حنايا، قلنا كيلكو سوا ا بي. alors كيلكو سوا ا بي ابارتونون كيلكو سوا ا B appartenant à R toujours il existe واحد M appartenant وحده، شتي ديك il existe راه مهمة بزاف. donc toujours il existe واحد élément appartenant à J tel que les deux éléments dans R tel que cet élément qui comprise les deux éléments dans R. alors voilà la densité، هذه هي la densité. يعني الا بغينا نديمونطريو ان واحد البارتي دونس كي دونس دون ار، خصنا نديمونطريو على انه كلكو سوا جوج اعداد من ار، خصنا نديمونطريو على ان واحد العدد كاين بيناتهم. واضح؟ هذا هو هذه هي لينغاليتي، هذه هي لا دونسيتي باردون، ولا نديمونطريو هذيك ديال لا سويت. واضح؟ الو اش بقى لينا الكيستيون ولا التمرين الثالث. فوالا التمرين مهم بزاف. هاد التمرين كلاسيك كيديروا الناس ديال اليابان، الناس ديال الشينوا، الناس ديال اليابان، كيديروا كلشي، الناس ديال امريكا، الفرنسيس، الالمان، كلشي كيديروا هذا اكزرسيس كلاسيك مهم بزاف. دونك نبداو على بركه الله. عطانا هاد لونسومبل هادي اسوا ا ايماجورون راسيونيل دو مزيان x appartenant à q plus، خصك تقراها مزيان x la puissance de inférieur ou égal ماشي strictement inférieur ou égal 2. دونك شنو غنستنتجو هنايا؟ شنو قال لنا في الكيستيون الاول؟ قال لك مونطري على ان ا نون فيد. واش ا نون فيد؟ وي راه قال لنا ماجوراسيون يعني الماجوراسيون يعني نون فيد بطبيعه الحال، ولكن نون فيد علاش؟ يمكن لك تختار واحد العدد ابارتونون كي تلك ابارتونون كي بلس تلك داك العدد بويسونس دو انفيريور تيغال ا 2. نختاروا حنا واحد على جوج، واحد على جوج بويسونس 2 هي واحد على 4 اللي انفيريور تيغال ا 2. الو واحد على جوج ابارتونون ا دونك ا ديفون لونسومبل فيد. justifie que justifie la majoration هنا justifie la majoration de a dans q plus et donc q plus qu'il existe. justifie que la majoration justifie que
يعني qu'il existe يعني il existe alors justifie que la majoration de A donc Q plus existe. alors باش نديمونطروها خصنا نلقاو واحد العدد كبر من الاعداد جميعا اللي كاينين هنايا. دونك الاعداد اللي كاينين هنايا فين كاينين صغر من جذر جوج، يعني الاعداد اللي كاينين هنا صغر من جذر جوج، خصنا نمشيو واحد العدد كبر من جذر جوج. خذ 3 مثلا، يعني راه ماجوراسيون 3 ايتا ماجورون دو ا 3 ايتا ماجورون دو ا و يعني سميتو ديالها الريداكسيون ديالها غتجي بهاد الطريقه هادي. هو السؤال الاول الريداكسيون ديالها هاد الطريقه هادي فوالا. alors étant majoré alors A est majoré par 3 appartenant à Q plus chez Q appartenant à Q plus. alors ولكن هو قال لك est majorant donc Q plus. alors donc Q plus غتجي Q plus. donc خصنا ديمونطريو هادي. شنو قلنا على هادي؟ فيها جوج حوايج، ديمونطري على انها ديفيرون دو زيرو، ديمونطري على انها بوزيتيف. باش نديمونطريو على انها ديفيرون دو زيرو نستعملو لابسورد. soit on suppose que a à la puissance de moins 2 est égal à 0 يعني a est égal à la racine de appartenant à Q. absurde car racine 2 هادشي مونطريناها في التسجيل الاول على ان racine de appartenant à Q. alors à la puissance de moins 2 différent de 0. ولا كان à la puissance de moins 2 différent de 0 يعني عندنا جوج حوايج. شنو هما؟ هي à la puissance de moins 2 plus grand que 0 ou bien plus moins que 0. c'est-à-dire quoi؟ حنايا صعيب واحد شويه انك ديمونطري على ان a la puissance de moins 2 plus grand que 0. donc غنحاولوا نبينوا على ان a la puissance de moins 2 inférieur que 0. نحاولوا نبينوا على ان هادي غلط. supposons que c'est une égalité est vrai. alors 0 entre A et B on a A entre 0 حقاش A appartenant à Q plus يعني plus grand est égal à 0 est inférieur que racine 2 من هنا inférieur strictement que racine 2. comme Q est dans R alors il existe واحد K donc il existe واحد K ما بين A و racine 2 حقاش Q dans R يعني ما بين A و racine 2 il existe واحد K. واضح il existe واحد K حقاش K dans R donc A appartenant à R ou appartenant à Q en même temps ولكن racine 2 n'appartenant pas Q ou appartenant à R. alors à deux éléments dans R donc il existe واحد K appartenant à Q tel que K entre deux nombres les deux nombres A et racine 2. ici impossible. علاش؟ pourquoi قلنا على ان A est une majoration rationnelle وقلنا ولقينا دروكا Q majoration rationnelle appartient à l'ensemble يعني صغر من الراسين 2. ما يمكنش يكون واحد majoration صغر من الراسين 2 donc c'est impossible. علاش؟ حقاش لقينا الماجوراسيون هو A و الماجوراسيون هو A دونك شنو غيكون A؟ دونك الا قلنا الماجوراسيون هو A دونك A خصو يكون يا قريب للراسين دو ما بيناتهم حتى يعني ما بيناتهم حتى نومبر بين A والراسين دو حقاش A قلنا هو ماجوراسيون يعني هو البلو غرو إليمون جامع لي زيليمون اللي كاينين في هاد لونسومبل هادي في هاد A راه صغر من الراسين دو. واضح راه صغر من الراسين 2 راه صغر من A وما كاين حتى عدد يعني الا كاع كاين شي عدد بيناتهم راه خصو ينتمي ل R ما ينتميش ل Q ولكن لقينا حنا كينتمي ل Q. alors l'absurde. واضح يعني l'absurde كاين يعني l'absurde. alors car A est une majoration de A donc à la puissance de moins 2 positive. علاش؟ حقاش لقيناها ديفيرون دو 0 لقيناها inférieur que 0 لقيناها c'est faux donc A à la puissance de moins 2 plus grand que 0. ولكن علاش مثلا الا قلت هادي وهادي علاش سميتو؟ حقاش اغ اي اوردوني عقل عليها راه درناها في الكور اغ اوردوني دونك الا ما كانش هادي راه غتكون هادي ما عندناش تما اشكال. الا ما كانش هادي راه غتكون هادي ماشي ما غتكونش هادي حقاش في الزيد مثلا ولا في شي يعني في كاينين في ديزونسومبل الاخرين يقدر ما تكونش هادي وما تكونش هادي ولكن اغ اي اوردوني الوغ راه الا ما كانش هادي وما كانش هادي راه بالضروره غتكون واحده فيهم. دونك الكيستيون الاخر شنو هو؟ شنو قال لنا في الكيستيون الاخر؟ سوا اغ ان راسيونيل تيل كو كي فيريفي سيت بروبريتي. دونك شنو غنديرو باش نديمونطرو على ان ا موان اغ ايتا ماجوراسيون دو ا؟ شنو غنديرو؟ غنحاولو نضربو هنا في جوج ا ونضربو هنا يعني غنضربو هنا في جوج ا ونجيبوها على بويسونس دو ونجيبوها لهنا ونضربو كلشي في موان زان باش نبسطو المسائل نبسطوهم. دونك فوالا
حنايا بسطناهم غنزيدو لكل واحد فيهم اغ ولا زيدنا اغ هنايا راه يمكن لنا نعملو ا موان اغ وتعطينا كلشي على بويسونس 2 وغتعطينا هنايا جوج بلس اغ كاري و اغ فين خرجناها ايتان غاسيونيل بوزيتيف. الوغ الا زيدنا على هادي راه غتولي هذا كلشي بلو غرون كو 2 حقاش هذا بوزيتيف. الوغ ا موان اغ راه بلو غرون كو الراسين دو. علاش؟ حقاش كلشي هادشي بوزيتيف، كلشي هادشي بوزيتيف يعني بلا ما نديرو لا فالور ابسولي. حقاش كاين اللي كيجي وكيحيد سميتها ديريكتومون وهذا فو. الراسين ا على بويسونس 2 راه ما كتعطيكش ا، كتعطيك لا فالور ابسولي ا، ما يبقاش تحيد الراسين ديريكتومون حتى يكون هذا بوزيتيف. واضح؟ دونك شنو عندنا دروكا؟ دونك هذا ا موان اغ بلو غرون كو الراسين 2. دونك هذا يتم ماجوراسيون. علاش؟ حقاش جميع الاعداد اللي كاينين هنايا راه انفيريور كو الراسين 2. جميع الاعداد اللي كاينين في كي راه انفيريور كو الراسين 2. هاهي جميع الاعداد اللي كاينين في كي راه انفيريور كو الراسين 2. فين هو فين بغينا نجمونطرو على انها ايماجوري. فوالا كيلكو سوا اكس ابارتونون ا اكس انفيريور و ايكال الراسين 2 و اكس باش ينتمي ل ا خصو يكون انفيريور ستريكتومون كو الراسين 2. ونخلوها حنايا و ايكال حقاش كاين الشرط ديال ابارتونون ا وحقاش الراسين دو لابارتونون با كي دونك ما غاديش يساوي. الوغ سوا الفا ايتيغال ا موان اغ دونك هذا ايتان راسين. دونك اختارينا دروكا حنايا ا، اختارينا ا ايتان ماجوراسيون راسيونيل دو ا. واضح؟ عقل مزيان. ولقينا على ان ا موان اغ ايتان ماجوراسيون دو ا دونك كي بلوس غناخدو تاني حنايا الفا ايتيغال ا موان اغ. الوغ غنحطو تاني الفا موان اغ راه غنلقاوه بنفس الطريقة، بنفس الطريقة غنلقاو الفا موان اغ راح نعاودو هنا بالفا كاري وغنعاودو هنا بالفا وغنلقاو هنا ايتان ماجوراسيون. وغنختارو تاني حنايا الفا موان اغ موان 3 اغ ونختارو تاني حنايا مثلا ا موان اغ ايتان باردون ايتان ماجوراسيون راسيونيل. ا موان 2 اغ ايتان ماجوراسيون راسيونيل. ا موان 3 اغ موان 4 اغ توجور موان 5 اغ اكسيتيرا. توجور غادي حنايا وكنقربوا لا، ولكن ما عمرنا غنلقاو واحد ماجوراسيون ما كاينش شي واحد صغر منه، ما كاينش بين ا وداك العدد شي حاجه صغر. يعني توجور الماجوراسيون كاين بينو وبين الراسين دو واحد العدد، كاين بينو وبين الراسين دو واحد العدد، كاين بينو وبين الراسين دو واحد العدد. وهادي هي لا دونسيتي كيلكو سوا كيما خدينا جوج عدد واحد بين الراسين دو وداك الماجوراسيون غنلقاو واحد اسميتو كينتمي واحد اسميتو كينتمي لكو، واحد العدد كينتمي لكو بحيث كيحقق هاد البروبريتي. دونك هو ايتان ماجوراسيون دونك كو بليس. دونك هنا اش غنستنتجو؟ دونك on ne peut pas jamais trouver le plus petit majorant de A donc Q plus. alors sup de A n'appartenant pas Q plus. وهنا غنزيد لكم واحد غومارك مهمه مزيان. غير النوطاسيون صافي. sup de A appartenant à Q يعني sup de A appartenant à Q plus alors qui équivaut على أن sup de A في Q plus n'existe pas. existe هنا راه existe sup de A appartenant à Q plus يعني sup de A في Q plus هنا راه غنديرو n'appartenant pas donc sup de A n'appartenant pas Q plus alors sup de A في Q نحطو كي بلوس هنايا كنحطوها هنايا دون. عقل على هاد الدون راه ماشي كنزيدوها هكا في العاده كتكون دون اغ. الا ما حطها لك كتعتبرها دون اغ، ولكن يعني بقى عاد ريفليشي نتا داك الشيء ووقع عاد جا الرياكسيون ديالك. كي بلوس نيكزيست با ولكن في اغ راه اكزيست. سيب دو اف اغ شنو هو ار هو الراسين دو باردون هو الراسين دو في ار هو الراسين دو. واضح؟ كنحطو ار هنايا كنحطو مونستون فاش غناخدو داك سواء كان الماكس غتجي حتى هو الراسين دو، سواء كان كاع الانترفال كان كاع شي انترفال محدد غتجي سوب 0 1 كما كان غني يقدر يكون هنايا سوب 1 0 سوب موان لانفيني سوب 0 1 سوب موان لانفيني 0 سوب اكسيتيرا سوب كيو سوب ار اكسيتيرا كما كان. ما كاين حتى يشكل اي اونسومبل غتاخد منها هذا كينتمي ليها هذا كتحطها هنا نص بلاش كينتمي هذا كتحطها هنا. داكشي علاش هنايا سوب دو كيو نيكزيست با سوب دون كيو نيكزيست با و سوب دون ار il existe.
دونك هنايا كيكونوا فوارق، ماشي يعني اللي مازال كنقراو حنايا في السيب وشناهو بواو اكسيتيرا، دروكا كنديفلوباو شويه. دونك إلى هنا يعني كملت جميع لي كيستيون. دونك عافاكم، اللي عنده شي كيستيون، اللي عنده شي ديزيدي يقدمها للطلبه ديالو، يعني الزملاء ديالو لي كوليك ديالو، ولا اي حاجه، دار شي فيديو شرح فيه شي حاجه بغى يبارطاجيها مع لي كوليك ديالو، يحاول يتواصل معايا في الجيميل، يكونتاكتيني في الجيميل ولا في لي كومونتير. انا عند الحاجه في كل وقت ان شاء الله غناخذ المسائل من عندكم، ونحاول نكون واحد صله ترابط بين لي كوليغ وبين لي زيتيديون، باش يكون سميتو، يكون واحد المضمون يكون غش ديال لي زانفورماسيون لي زيدي تو لي شوز بور بيان كومبري لي شوز. حتى الا كاع دار شي فيديو وبغى يبارطاجي معكم ما كاين حتى مشكل، نبارطاجوه في القناه ونديرو طالب نعطيو المعلومات ديالو الا بغا اكسيتيرا. حتى بالنسبه للناس اللي عندهم شي حاجه بغاو، يعني داك الناس اللي كيقادوا تلخيصات اكسيتيرا وبغاو يوصلوها للناس، يمكن انهم يديروا فيديو يعرفوا فيه على المشروع ديالهم اكسيتيرا، وانا غنتكلف ان شاء الله اننا نوصلوا لي كوليغ الاخرين. دونك عافاكم، بارطاجيو هادشي مزيان باش يوصلوا اكثر فئه ممكنه ويستفد منه واحد العدد كبير من الناس، ويكون عندكم الاجر ان شاء الله. دونك الى هنا استودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه. تحياتي.